تظن أنه لم يلعب كرة القدم قط ولم يدرب في مستوى عال، لكنه حاليا قد يقود المغرب في كأس العالم خلفا لوليد الركراكي إنه محمد وهبي. تخيل ذلك. ولد في بلجيكا سنة 1976 ودخل عالم التدريب في سن 21 فقط، حيث بدأ مسيرته مع فريق الشباب لنادي مكابي بروكسل. وقد ساعدته هذه التجربة على تطوير مستواه كمدرب للفئات السنية، مما مهد له الانتقال إلى نادي أندرلخت سنة 2003، حيث بدأ تدريب فريق أقل من 9 سنوات. استطاع وهبي أن يفرض نفسه بسرعة داخل أكاديمية النادي، إذ قضى هناك 17 سنة عمل خلالها مع مختلف الفئات السنية، من أقل من 9 سنوات إلى فئة الأمل. ولعل أبرز إنجازاته معهم كان بلوغ نصف نهائي دوري أبطال أوروبا للشباب سنة 2015. كما كان له دور كبير في تأطير عدد من المواهب التي أصبحت نجوما لاحقا، مثل يوري تيليمانس، جيريمي دوك، عدنان يانوزاي. وقد لفت هذا النجاح انتباه الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم التي عينته مدربا لمنتخب أقل من 20 سنة عام 2022. وتمكن مع هذه الفئة من تحقيق إنجاز كبير بالتتويج بكأس العالم للشباب بعد 3 سنوات، في إنجاز تاريخي غير مسبوق للمغرب. هذا النجاح جعل الجامعة تعينه لاحقا مدربا للمنتخب الأولمبي. لكن بعد فشل وليد الركراكي في التتويج بكأس الأمم الإفريقية ورغبته في تقديم استقالته، قبلت الجامعة قراره بعد عدة مشاورات، وعينت محمد وهبي خلفا له. لذلك يجب أن نثق في هذا الرجل وندعمه، ونأمل أن يحقق الخير والنجاح للمنتخب المغربي إن شاء الله. مدرب المنتخب المغربي الحالي هو محمد وهبي. تم تعيينه رسميا من قبل الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم في 5 مارس لسنة 2026 ليخلف المدرب السابق وليد الركراكي. جاء هذا التغيير بعد مسيرة مميزة للركراكي انتهت برغبة في ضخ دماء جديدة في صفوف الأسود قبل انطلاق مونديال 2026. من هو محمد وهبي؟ الإنجاز الأبرز: قاد المنتخب المغربي للشباب تحت 20 سنة لتحقيق لقب كأس العالم للشباب 2025 بعد الفوز على الأرجنتين في النهائي. الخبرة: عمل لسنوات طويلة في أكاديمية نادي أندرلخت البلجيكي، ويعتبر من الخبراء في تطوير المواهب الشابة. الطاقم المساعد: يضم طاقمه أسماء مميزة مثل البرتغالي جواو ساكرامنتو مساعد مورينيو السابق، والدولي المغربي السابق يوسف حجي. هل تود أن أطلعك على قائمة المنتخب المستدعاة لأولى مباريات وهبي الودية ضد الإكوادور والباراغواي؟ محمد وهبي هو مدرب مغربي عمل خصوصا مع فئات الشباب، وله مسيرة تدريبية أكثر من كونه لاعبا. الألقاب الرسمية الكبيرة ما زالت محدودة مقارنة بمدربين كبار، لكن لديه بعض الإنجازات مع المنتخبات الشابة. أبرز الألقاب والإنجازات: كأس إفريقيا لأقل من 23 سنة، مساعد مدرب مع منتخب المغرب تحت قيادة وليد الركراكي ضمن الطاقم التقني الذي ساهم في تطوير لاعبين شباب. تطوير وتتويجات مع الفئات السنية. عمل مدربا لمنتخب المغرب تحت 20 سنة وحقق نتائج جيدة في البطولات الودية والدورات الدولية. العمل في أكاديمية دية بلجيكية. اشتغل لسنوات في تكوين اللاعبين الشباب في بلجيكا، وساهم في تطوير عدة مواهب. معلومة: محمد وهبي معروف أكثر بقدرته على تطوير اللاعبين الشباب وليس بعدد الألقاب الكبيرة مثل مدربين كبار. اللائحة التقريبية الأولية للمنتخب الوطني المغربي. استعدادا للمباراتين الوديتين أمام منتخب الإكوادور ومنتخب الباراغواي، شهدت اللائحة الأولية للمنتخب الوطني المغربي حضور عدة أسماء جديدة إلى جانب لاعبين بارزين.
سفيان بن جديدة وصلاح الدين شهاب أول ظهور رسمي لهما في معسكر المنتخب. أنس الباش، ربيع حريمة، مروان اللوادني ورضا التكنوتي من أبرز الأسماء الجديدة التي تم اختيارها. الثلاثي الودادي، المهدي بن عبيد، حكيم زياش ونعيم بيار لتعزيز صفوف المنتخب. منير الشويعر جناح نهضة بركان وبطل العرب، أول استدعاء له في التجمع القادم. جماهير المنتخب المغربي تترقب هذه المواجهات الودية بشغف كبير، خاصة مع دخول أسماء جديدة قد تمنح الإضافة المطلوبة وتزيد من قوة التنافس داخل صفوف الأسود استعدادا للاستحقاقات الدولية المقبلة. يعتقد كثيرون أن محمد وهبي سيعتمد على جيل 20 الذي توج معه ويدخل معظمهم مباشرة إلى المنتخب الأول، لكن هذا السيناريو يبدو مستبعدا لعدة أسباب. أولاً، عملياً لا يوجد سوى عدد محدود من لاعبي ذلك الجيل المتوجين بالمونديال القادرين حالياً على المنافسة على مكان مع المنتخب الأول، من بينهم عثمان معمة مصاب حالياً، ياسر الزبيري يفتقر للتنافسية مؤخراً، ياسين جاسيم جاهز، محمد بعوف جاهز. أما باقي الأسماء ولأسباب مختلفة مرتبطة بالأداء أو بمستوى التنافس الذي تنافس فيه أنديتهم أو لقلة دقائق اللعب، فهم حاليا بعيدون عن الصراع مع الأسماء الموجودة مسبقا في دائرة المنتخب الأول، لكن معظمهم ستتاح لهم الفرصة مع منتخب U23 وهو المسار الطبيعي للغالبية. ثانيا، وهبي مدرب واقعي وبراغماتي، هو يدرك صعوبة رفع مستوى التحدي أمام منتخبات كبرى بلاعبين متوسط المستوى أو قليل الخبرة أو ينشطون في مستويات تنافسية أقل، وبعضهم لا يلعب بانتظام أصلا. وهبي مدرب واعي أن درجة التنافس بين المنتخبات الأولى مختلفة تماما عن موضوع الفئات. ثالثا، محمد وهبي سيدخل المونديال تحت ضغط النتائج واستمراريته تظل على المحك، ما يدفعه غالبا إلى اللعب بالخيارات الأكثر أمانا، أي الاعتماد على نواة مجربة وأسماء معتادة لتفادي المفاجأة ولتسريع وثيرة تأقلمه مع أجواء التنافس العالي مع المنتخبات الأولى. باختصار شديد، معسكر شهر مارس سيعطي أول إشارات حقيقية عن الاتجاه الذي قد يسلكه المنتخب قبل المونديال. لكن عامة، لن تكون القائمة مفتوحة بشكل متهور، وستكون للإضافات قليلة لكنها مفيدة وجيدة وفي مناطق الخصاص أو المراكز التي تقل فيها المنافسة. وهبي مدرب واقعي وسيتعامل بواقعية.